اهلين وسهلين البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كنتمنى من الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ويصيبكم هذا الفيديو بصحة جيدة. ربي كما تتشاهدوا بديت معكم الروتين من الصباح. اصبحنا واصبح الملك ولله الحمد. اختكم صبحت على العجينه، عندنا واحد المناسبه، غادي نعجن ان شاء الله شي خبيزات ديال الدار. غنعجن ان شاء الله واحد 40 خبزه. ايوا صافي، هادشي اللي كتشاهدوا البنات. اختكم عمرت داك البانيو باش يعطيني 40 خبزه حتى نحسب واحد الجبانيه. صافي، غادي ندير ان شاء الله النص بالنخاله والنص بالبلبوله كما تتشوفوا. ايوا هادشي اللي كاين البنات، هذا هو الروتين ديال اختكم. صبحت مع الفجر، اختكم كنطيب ان شاء الله الخبز باش نمشي عند العائله. ايوا هادشي اللي كاين البنات كما تتشاهدوا، اختكم وغاديه كتقرص وكنطيب في نفس الوقت، الفران خدام وكندير في سميتو. ايوا هادشي اللي كان كما تتشاهدوا البنات. هما الخبيزات ديال اختكم، يا لالا ويا لالا، طايبين ما شاء الله كما تتشوفوا، تبارك الله ما شاء الله، جاو غزالين البنات. وغادي نديرو ديال الحانوت من طبيعة الحال، هذا غادي نخلطو به. ايوا صافي كما تتشاهدوا البنات، اول خبز طاب، غادي نجمعو ان شاء الله صافي وغادي نمشيو. ايوا هادشي اللي كان، كنتمنى من الله يعجبكم la vidéo ديال اختكم، وسمحوا لي البنات الا غبرت عليكم شي شهر هذه ما لحت la فيديوهات بحكم الظروف. هادشي اللي كان البنات. وكما تتشاهدوا شوفوا اختكم داك اليد قطعت الصباع حتى هو بالموس، نزلت عليه بالموس البارح في الليل ودرت ليه دابا الفاصمه ودرت ليه الميكا من الفوق حتى نغسل المواعن غادي تسرد ليا الفاصمه. ايوا صافي هادشي اللي كان البنات. هو الخبز طاب، دابا غادي نخليه يبرد. ايوا وغادي ندوز ان شاء الله ندير الغديوه بعد ما طيبت الخبز. غادي ندوز ان شاء الله ندير الغديوه ديالنا. جبت واحد الحوته غادي نديرها ان شاء الله للغدا. ايوا صافي البنات كما تتشاهدوا اختكم غادي ندير ديك الحوته للغدا. ايوا هادشي اللي كان، كنتمنى من الله تقبلوا على اختكم بالفيديوهات ديالي، وسمحوا لي كما قلت لكم غبرت عليكم بحكم الظروف وصافي. اما والله العظيم ما تنبغي نغبر على القناة، قلت لا بلاتي نلوح البنات ثاني نرجعوا الروتينات ديالنا. راكم عارفين كتكوني عيانه، راكم راه اليوتيوب راه ماشي شي حاجة سهلة، راه خاصك تصوري وخاصك تمونطي وخاصك تقدي الفيديو وتلوحيه، راه صعيبة البنات، راه الدوام راكم عارفين راه شي حاجة صعيبة، ومع الدار ومع الدراري راه كيكون عندك شوية ديال تتبقاي تعطي واحد الطاقة في واحد الوقت، ما كتبقاش عندك هذيك الطاقة، تضطري تحبسي، كتجمعي تاني ديك الطاقة الايجابية ديالك اختي وكترجعي. هادشي اللي كان التصوير تيشد الوقت، داكشي اللي غديري في ساعة كديري، داكشي اللي غديري في نص ساعة يقدر ديريه في ساعة ونص كاع، حيت التصوير راه ماشي شي حاجة سهلة يا البنات. اكثرية بالنسبة لحنا اللي ما كنبانوش في اليوتيوب راه شي حاجة صعيبة يا البنات. هادشي اللي كان. اما بالنسبة للناس اللي كيبانوا راه كتجيهم عادية، واخا التصوير كما قلت لكم راه شي حاجة صعيبة. ايوا صافي غادي نديروا العطريه ديالنا كما تتشاهدوا. ايوا نتوما معايا البنات ما تمشيو فين، كنكملوا la vidéo ان شاء الله. انا رجعت معكم البنات كما تتشاهدوا. ايوا اختكم يا لاله غادي نديروها في ديك الطاوه ان شاء الله، غادي نفرش لها ديك الفلفله. ايوا صافي، وغادي ندير ديك مطيشه حتى هي، والثومه نسيت ما صورتهاش، نصحاب واش تصورتها فاش درتها. طحنتها الثومه، شوية ديال الثومه، واحد جوج دروس ديال الثومه طحنتهم في ديك العطريه حتى هي، وشوية ديال الزيت من طبيعة الحال، ودرت الشرموله للحوت. ايوا فلحت الحوته من الفوق راه كما تتشوفوا في la vidéo. صافي غادي نلوحها هكا طيبة البنات في الفران، وغادي نسلق شوية ديال البطاطا وشوية ديال الخيزو، غادي نسلقهم في الماء. صافي وغادي نرافق معاهم ديك الحوته. ايوا هادشي اللي كاين البنات كما تتشاهدوا. غادي ندير واحد الشليضه ديال الخس والليمون. ايوا هادشي اللي كاين البنات، هذه هي الغديوه ديال اختكم كما تتشاهدوا. غادي نديها ان شاء الله الفران طيب، غادي ندير ليها ديك papier aluminium. صافي وغادي نديها الفران، دابا الفران شاعله سخونة البنات. صافي غادي نديها ان شاء الله نطيبها. ايوا هادشي اللي كان البنات، بقاو معنا ما تمشيو فين، ان شاء الله نكملوا la vidéo، نتمنى من الله يعجبكم. ايوا صافي هادشي اللي كان البنات كما تتشوفوا. غادي نصاوب واحد الشلاضه كما تتشاهدوا، ها هي درت فيها شوية ديال السنيده ودرت لهم الخس والليمون. الليمون دابا كاين موجود في السوق البنات، داخل الليمون دابا هذه هي وقته. ايوا صافي كما تتشاهدوا غادي ندير ان شاء الله، نجيب الطبيصيلات وغادي نمشي نجيب داك الحوت من الفران طاب البنات. ها هي الحوته طايبه، غادي نجبدها، غادي نمشي ان شاء الله نحطها وغنرفقها مع دوك الخضر البنات. ايوا صافي كما تتشاهدوا هي الشلاضه ديالنا موجودة، خبيز والحوت، الله يجعل شي بركة، اللهم ادمها نعمه ويحفظها من الزوال. هذه هي الغديوه ديال اختكم المتواضعة البنات، واخا كتشوفوها من تما راه ما تحرقاتش البنات، عاد سميتو تشوطات شوية وصافي. ايوا صافي الشليضه غادي نديروها في الطباصل. ايوا وغادي ندوز ان شاء الله نتغدى، واختكم بعد ما غادي نتغدى غادي نمشي نخرج نتقدى شي حاجة خاصاني. ايوا هانتوما معايا داكشي اللي درت في هاد la vidéo راه غنبارطاجيه معكم ان شاء الله. بعد ما غادي نتغداو غادي نجمع ان شاء الله الماعنات نغسلهم، وغادي نمشي نلبس حويجاتي نخرج انا وبنتي نتقدى شي حاجة خاصاني للدار. ايوا اختكم بعد ما لبست حوايجي غنمشي دابا كما تتشاهدوا شاده الطريق، غادي نشد طاكسي ان شاء الله، حيت مشات الشمس البنات كما تتشاهدوا، راه الشمس غربات، راه 6:30 دابا قرب المغرب، شي 5:30 دابا، يا ربي سمحوا لي البنات، 6:30 خلاص راه كيود المغرب، شي 5:30 دابا قرب يد المغرب. صافي اختكم دابا كنتسنى في الطاكسي، يا ربي تجي طاكسي. حنا بحكم البلاصة فين ساكنين ما كتكونش الطاكسي بزاف، ما كاينش الطوبيس. ايوا صافي اختكم شدت الطاكسي عاد 66 تكشيفه، والله العظيم البنات ما سطا حتى المغرب، فاش أذن المغرب وسط الطاكسي عاد غنمشي طاح الماء. صافي مشيت دابا بانوا ليا ديال اللعاب هادو عجبوني صراحة، الله فين مشيت ودزنا انا وبنتي من هنا. صافي خدينا داكشي اللي خاصنا، غادي ان شاء الله نتقداو داكشي الاخر وغادي نمشيو للدار. وهذا هو الفيديو ديال اختكم كما قلت لكم، ما تنساوش ديروا لنا واحد ال like البنات وت partager الفيديو مع احبابكم وصحابكم. الا عجبتكم القناة ديالنا المتواضعة ديال الناس الشعب، ديروا لهاد الشعب البنات والناس الدراوش كما تتشاهدوا. وإلا عجبتكم كما قلت لكم القناة ديالنا ما تنساوش ديروا لنا واحد ال abonné وتشتركوا معنا في القناة البنات وتدعمونا، ونقول لكم مع السلامة.